قال ويطيبني. فنعم وفضيلة، صلى على محمد وآل محمد. وهاي في هذه السنة المضت، يشهد الله. انا عندي وليدي هذا، احنا سوينا نزله هاي طبعا من الامام الحسين عليه السلام، انا اتندم عليها لانه انا ما صارت بيها، واقعا واحد يحكي له. هذا عنده صارت فطريات بيده، فاجينا نزلنا بيوم ال 13، ننزل بالثالث مال الامام الحسين، ننزل نزله عزه، فصار عندنا تطيان بالموكب، يطينون. اي نعم. أي. نعم. فقام ابني ايش سوى؟ قام طين المكان اللي بيه فطريات. الله. قال لك حسين طيني في ذاتي. انا قلت هسه هذا الطين يعني ايش يعني لي طين؟ مجرد طين بذاتي، واحكي لي ولا عليه. سبحان الله، انا عندي فطريات ما ماتت، وابني ماتت عنده فطريات، قال ويطيبني الله. فنعم وفضيلة، صلى على محمد وآل محمد. وهاي في هذه السنة المضت، يشهد الله، انا احكي لك اياها ضمير يعني. هاي شفتها بعيني وما قلت له روح محمد انت فزت. وهذا هسه هو من يجي يقول له سيدي نجحني. هذا موقف من نعم. آلاف المواقف. نعم طبعا، اهل اقول لك من مواقف آلاف براهين باليد. المعجزات نعم. اللي قدمها الإمام الحسين عليه السلام، خاصة لا طريق تعد. المشاية.